عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقمها 1148 ونعيش فيها مع ألفاظ قرآنية: طار، تطير، طائر. أول شيء تطير. يعني إيه تطير؟ يعني تشاءم. فدي كان المصطلح يعني القرآني، وكان حتى في اللسان العربي. يعني يتطير بإنسان يعني يتشاءم منه، وده يكون في المجتمعات التي تعتقد في التفاؤل وفي التشاؤم، وبيغلب عليها التشاؤم. وزي بقى اللي يتشائم لو شاف قطة سوداء، واللي يتشائم لو واحد قال له كذا. وده موجود على فكرة في مصادر التاريخ المملوكي، يقول لك يعني موجود كتير يعني. المهم احنا نرجع إلى هذا، كما إلى كلمة تطير وطائر كما جاءت في القرآن الكريم في القصص القرآني. يقول سبحانه وتعالى: واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء أنتم من تكذبون قالوا ربنا يعلم إن إليكم لمرسلون وما علينا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم. يعني إحنا تشاءمنا بكم، لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولمسكم منا عذاب أليم. فهمنا إن تطيرنا يعني إحنا تشاءمنا بكم. بيقول الثلاث رسل، وده في سورة ياسين. قوم فرعون برضو تطيروا أو تشاءموا بموسى. ربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة الأعراف 130 و 131: ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا أن هذه وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ربنا يقول: ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. يعني يطيروا يعني يتشاءموا. ربنا يقول التشاؤم ده يعني هو الذي سيكون لهم فيما بعد، يعني سيكون عليهم فيما بعد. وقوم ثمود ربنا سبحانه وتعالى يقول في سورة النمل من 54 من 45 وبعدها: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا اطيرنا بك ومن معك. يعني قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. يبقى إذن نفس الكلام، طائركم عند الله يعني نصيبكم الذي سيحدث لكم هو يعني ينتظر لكم عند الله. وده اللي حدث لهم. ربنا سبحانه وتعالى أهلك ثمودا كما أهلك طبعا فرعون وقومه. فده كلمة طائر يعني وتطير بمعنى الشؤم. هنا بقى كلمة الطيور اللي احنا عارفينها، وده جاء عنها في القرآن الكريم آيات يعني ممكن نعتبرها آيات علمية. يعني يقول سبحانه وتعالى: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون. يعني شوف، خلي بالك، كل الطيور أمم بمعنى زينا. وأي دابة بتبقى حتى كلهم يمشوا مع بعضهم، النمل كله مع بعضه بيعملوا مستعمرات، النحل في الغابة بهذا النظام. يعني كلهم بيعيشوا مع بعض في جماعات مع بعض كما يحدث في جماعات البشر. فربنا سبحانه وتعالى يقول: ومن دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. وحكاية إن الطير وهي بتطير دي، ده ربنا عرض لها في سورتي النحل والنور. ربنا سبحانه وتعالى: ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. الآية 79 من سورة النحل. ألم يروا الطير مسخرات في جو السماء. ربنا سخرها وجعلها بقى يعني تطير في جو السماء. مين اللي بيمسكهن؟ هو الله سبحانه وتعالى، هو الذي صنع لها هذا الجناح وهذا النظام. وفي سورة الملك أيضا، احنا نسينا نقول سورة الملك: أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. الآية 19. صافات يعني بتصف أجنحها وبعدين بتقبض أجنحها. وصفات بمعنى أيضا معنى هم يعني يطرن
أو الطيور تطير صفوفا. وفي سورة النور يعني والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه، يعني ان هم يعني في الاغلب يصفوا الجناح بتاعهم ويقبضوه عشان خاطر يعني اللي هو حركة الطيران. في القصص القرآني في سورة إبراهيم عن إبراهيم عليه السلام، وإذ قال، ده في سورة البقرة، وإذ قال إبراهيم ربي أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ 4 من الطير فصرهن إليك. أهم شيء ده مذكور في إبراهيم عليه السلام، هو يريد يعني أن يطمئن قلبه إلى آخره. فهنا موضوع الطير في هذه وقوم لوط في العذاب بتاعهم، ربنا سبحانه وتعالى يقول ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حكاية النجاشي وراح جاب فيل وراح للكعبة، ده كله هجس. يعني هذه السورة نزلت عن قوم لوط. في سورة يوسف ربنا سبحانه وتعالى يقول عن صاحبي يوسف اللي في السجن، ودخل معه السجن فتيان قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه نبئنا بتأويله إن نراك من المحسنين. ده الآية 36. الآية 41 لما جاء يعني أول لهم الرؤيا أو الحلم قال يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر اللي هو فتأكل الطير فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. داود وسليمان كان من المعجزات بتاعتهم أن ربنا سبحانه وتعالى سخر لهم الجبال يسبحن بالعشي والإشراق، وقال سبحانه وتعالى والطير محشورة كل له يعني محشورة كل له أواب. دي سورة صاد. وفي سورة الأنبياء وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وفي سورة صاد إن سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب. و برضو ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد. الآية 10 من سورة سبأ. سليمان قال إيه؟ قال يا الناس علمنا منطق الطير، يعني كانوا بيعرفوا لسان الطير. خد بالك مش نقولش لغة، لأن اللغة ده موضوع تاني مختلف. يعني كانوا يعرفون نطق الطير. وطبعا في هنا يعني ذكر للهدهد والكلام بين سليمان وبين الهدهد كما جاء في سورة النمل. عيسى في الأمثال يعني في الآيات بتاعته أن يخلق لكم من الطين كهيئة الطير فانفخوا فيه فيكون طيرا بإذن الله. ده من ضمن الآيات التي يعني أرسله الله بها إلى بني إسرائيل. في الأمثال القرآنية يقول سبحانه وتعالى ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. ده مثل إن اللي بيشرك بربنا بيسقط. وربنا قال يعني فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية، يعني بيسقط في الجحيم. وفي الجنة بقى الجنة خلي بالك النعيم اللي في الجنة لا يمكن أن نتخيله، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. لكن ربنا سبحانه وتعالى يأتي لنا بصور تقريبية وتشبيهية، منها وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. ده ما جاء في سورة الواقعة. شكرا أحبتي وعليكم السلام، ونلتقي في الحلقات القادمة.